جيب للناس شغل. انتوا بتتكلموا في مشكله السكنات، طب ما تجيبوا للناس سكنات بما انكم مشهورين. على فكره احنا مش مشهورين ولا حاجه، ولا احنا نعرف نساعد حد، يعني احنا ولا بنعرف نسفر، ولا بنعرف نلاقي حد سكنات، ولا بنعرف نلاقي لحد شغل. احنا معظم الناس اللي بتعمل دي انا على فكره ما تعرفش الله اعلم ورا الستاره ده، يعني حضرتك ما تعرفش انا بشتغل او انا مش لاقي شغل او عارف ادفع ايجاري او ساكن او ايه الدنيا. فاحنا مش بايدينا ان احنا لا نعرف بس نساعد. بس حضرتك انت بصفتك ان انت عندك اقل حاجه 20000 واحد بيشاهدوك من هنا، صح؟ تمام. انت معترف بكده. انت ممكن ال 20000 واحد ده مثلا لو سالت الواحد على سكن او على شغل، او مش ممكن ال 20000 واحد ده يكون منهم 3 أو 4 يقول لك احنا محتاجين عمال، احنا محتاجين ناس تسكن. في ناس كتيره بتعمل هنا كده، في ناس كتيره بتحاول تلاقي للناس شغل وتدور لهم على شغل. اللي فاضي هنا ما وراش حاجه ممكن يعمل تيك توك كده ويطلع ما بيعملش اي حاجه. الفاضي؟ والله. وليه ما تقولش مثلا واحد بيفك عن نفسه او بيفك عن نفسه؟ طب ما يشوف له شغل. طب ما هو بيشتغل، بس انت عندك مثلا يوم اجازه زي النهارده، حضرتك نازل تعمل ايه هنا؟ ماشي، لا انا نازل والله اقابل جماعه اصحابي. لا تمام، يعني نازل في يوم اجازتك نازل تغير